وما طالب علم إلا وفقته إلا وفقته وفق أولادنا، خذ بيدي أولادنا، احفظ لنا أولادنا، احفظ أولادنا، بارك في أولادنا، وفقهم ربنا، احفظهم من كل مكروه ومن كل سوء، احفظهم من الأمراض، احفظهم من الأمراض يا شافي الأمراض، اشف أولادنا وأولاد المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم احفظ شبابنا ونساءنا وبناتنا، وزوج بنات المسلمين وشباب المسلمين، واحفظ أعراضنا يا ربي، احفظ أعراضنا يا ربي، حبب لبناتنا الحجاب، حبب إليهم الحجاب يا رب الأرباب، اشرح صدور بناتنا ونسائنا للحجاب. اللهم حببهم إلى الحجاب، وحبب الحجاب إليهم، استرهم يا ستير، استر بناتنا ونسائنا، وعليك بمن فضح بناتنا ونساءنا. اللهم لا تدع مسحورا إلا أبطلته، إلا أبطلته، فك سحر المسحورين، فك سحر المسحورين. اللهم يا الله يا رحيم يا ودود يا جميل، ارزق كل عقيم.